تعالى كمل انت، انا مش قادر. تفتكر حرقت قد ايه في 200 عدة سكوات؟ تعالوا نشوف. ده انا رجلي هتورم النهارده. بسم الله. ايه، رجلي هتقف. يا رب نحرق كتير بقى بعد كل التعب ده. ايه، احرقي بقى. قربنا قربنا. هما ما بيخلصوش ليه؟ تعالى كمل انت، انا مش قادر. عيل فرفور. وراح فين يا عمر؟ رايح الجيم. جاي منين يا عمر؟ جاي من الجيم. تعلموا ازاي تلعبوا سكوات صح. انا تعبت، مش قادر يا عم، تعبت. ما تديني من البتاع اللي انت بتشربه ده. ايه اللي انت بتشربه ده؟ لا مش قادر. تعالى كمل. مش قادر مش قادر. انا برضو اللي فرفور يا عم. اتنيل خلاص. اخر مجموعه. ايه، اخيرا كده عملنا 200 عدة سكوات وحرقنا 200 سعره زي الفل. قولوا لي عايزين نجرب ايه تاني، اشوفه بيحرق سعرات قد ايه. واخر حاجه طبعا ما تنسوش ان التفاصيل بتفرق. بلا تفاصيل بتفرق يا عم، بلا بتاعنا مساعدك في نصهم. يلا سلام.